السلام عليكم، اهلا بكم اعزائي المشاهدين في فقره بيئتنا. اليوم راح نتكلم عن اصغر انواع الصبر الموجوده على مستوى العالم ومن اندرها ولا توجد الا في الحواف الجبليه في منطقه شعد. تابعونا. صبر ويتكومب أو ألوي ويتكومبي. هذا النوع من الصبر كان يوجد في أماكن أقل خطورة من هذا المكان، ولكن الآن لا يمكن إيجاد هذا النوع من النبات إلا في الحواف المنحدرة من منطقة شعت، وأرجو الحذر عند التوجه إلى هذه الأماكن. ولكن للأسف عندما ذهبت إلى هذه الحافة بالقرب من هذه النبتة توجه الكثير من السياح بالقرب من هذه الأماكن والحواف الخطرة. قمت بتصوير هذا النبات مسبقا، وكنت محظوظا بأن تمكنت من تصوير زهور هذا النبات في البرية بمساعدة الباحث الأمريكي توم ماكوي، حيث أن هذه الزهور تزهر غالبا في أواخر أو في منتصف شهر سبتمبر. حجم هذا النبات غالبا لا يزيد عن حجم الكف، وهذا النبات يمكن استخدامه في تزيين المنزل في بعض القوارير الصغيرة، حيث أتمنى من جهات الاختصاص أن تكثر من هذا النبات المهدد بالانقراض وتشجيع الناس في استزراعها ووضعها داخل المنازل. ساعدني في رؤية هذا النبات لأول مرة الباحث الفرنسي ألان أرزبكي وزوجته ماري في يناير 2012. على الرغم من تواصلي مسبقا مع الباحث نفسه روبرت ويتكوم مستكشف هذا النبات والذي استكشفها في عام 1995، إلا أنني لم أستطع من رؤية النبات أو معرفة الأماكن المثلى لإيجاده. وصلنا إلى نهاية فقرتنا أعزائي المشاهدين، أتمنى أن أكون قدمت لكم معلومات جميلة عن هذا النبات النادر والصغير. نلقاكم بإذن الله في الفقرات القادمة. في أمان الله.